السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم بعض العروض اللي كاينين في مرجان. مشيت هكا درت دويره وقلت علاش لا ما نشاركش معكم الاثمنه ديال كل حاجة هكا، غير بعض الحوايج بطبيعة الحال، ماشي كلشي. الا جيت نصور كلشي راه غادي ندير لكم فيديو فيه 24 ساعة. المهم هنايا صورت غير بعض هكا اللقطات، شي حوايج اللي بانوا ليا هكا، يعني بحال هاد السبرديلات هادو ديال ديكاتلون داير لهم هنا ال prix ديال 299 تقريبا، وهادو اللي فيهم solde 149. المهم هادو صراحة ديال 290 29 درهم، غاليين صراحة يعني بالمقارنة مع ال qualité ديالهم، ولكن هادوك الاخرين زوينين صراحة، يعني هكا صحاحين تضربي بهم وتعاودي. المهم بحال هاد السطيلات هادو ديال la poubelle حاشاكم، كاين اللي كيديروهم هكا في الطواليت، بيت النعاس، يعني البيرو اللي بغيتو نتوما، زوينين صراحة يعني في الشكل ديالهم. حتى اللوينات اللي جابوا هاد المرة زوينين بالمقارنة مع دوك اللي كاينين اللي كانوا déjà. هادو اللي فيهم هكا شكل رخامي زوينين. حتى هاد الشبيكات هادو ديال الدوش زوينين بزاف، ودايرين معاهم هاد اللعيبات هادو، هاد العليقات، وال prix ديالهم كيف ما كتشوفوا يعني ما غاليش بزاف. كاينين حتى هادو ديال inox صراحة زوينين بزاف، يعني حتى الثمن ديالهم راه مزيان، يعني بالمقارنة مع اللي كيتباعوا عند ال droguerie راه مزيانين صراحة. يعني كاينين بزاف ديال العروض وبزاف ديال الحوايج اللي غادي تستافدوا بهم في هذا الفيديو هذا، بحال مثلا هادو ديال اللي كنديروا فيهم المكياج. شوفوا يعني هكا حاولت نصور لكم كل حاجة يعني بالاثمنه ديالها. كاينين هادو عاوتاني صراحة انا ما يعني باقي ما خديتش هادو، وما نكذبش عليكم انا من النوع اللي ما كنديرش المكياج فوق ال coiffeuse، ما كيعجبني صراحة، كتجيني هكا مشارجيه، كيعجبني هكا ال coiffeuse نخليه من الفوق، ولا يعني نخليه نستف فيه غير الرويحات اللي كيعجبوني، يعني هكا واحد البلاطو صغير. شي نهار غندير لكم هكا واحد الجولة خفيفة طريفه على ال coiffeuse ديالي. المهم شي حاجة يعني بسيطة وزوينه في نفس الوقت، يعني هكا دوك بلاطوات بريستيج، دوك الصغارين ديال المرايا بريستيج، واخده صراحة واحد منهم، وهكا مستفى فيهم الفيرنيات اللي كنستعمل. ال coiffeuse دايرة فيه غير الروايح اللي كان هكا اللي كنستعمل بشكل يومي، وحتى المعطر ديال الجسم بطبيعة الحال اللي كنستعمل بزاف. اما يعني les masques وداكشي كامل ديال المكياج دايرة في المجر، ما كنبغيش هكا يبقى داكشي مشارجي ليا، كيشد ليا غير الغبرة صراحة تماك. فاش كتجي تنيطوايي ديك البلاصة كتعنكشي بزاف، يعني كيجيني ساهل هكا دغيا كنيطوايي، وحتى في يعني ندير ليه ال ménage دغيا. حتى يعني دوك الروايح كيكون يعني الا كانت شي حاجة هكا خفيفة كيبان المنظر زوين، فهمتوني؟ يعني ماشي بحال الا كان داكشي très chargé ما كيبانش زوين. المهم طولت عليكم في المقدمة، نتوما انا كنهضر كنجمع معكم وانتم راكم كتشوفوا هنايا يعني اي حاجة. هادو ديال الصابون تا هما ديال الدوش زوينين بزاف، هادو اللي جابوا هاد المرة هادي ماشي بلاستيك، هادوك بحال البديع، وهما صراحة دايرين بحال هكا، يعني مثلا كياخذوهم مجموعين وكيفرقوهم، بحال مثلا هنا عازلين هادو داير لهم الثمن ديالهم بوحدهم، ما دايرينش ال paquet كلها، دايرين هادو ديال الصابون بوحدهم، وكاينين assortis معاهم تا هما بهاد الذهبي هذا. هادو ديال الشيتا ديال سنان، يعني مفرقينهم كل، بحال مثلا هادو ب 39 درهم، الاخرين بالثمن ديالهم، هاد الاخرين تا هما بالثمن ديالهم 49 درهم. يعني يمكن لكم الا بغيتو تاخذوا غير بياسه بياسه، ولا تاخذوا هكا ال paquet كامل، يعني تجمعوهم كاملين. غير هما كون كانوا صراحة جامعينهم كامل في paquet واحد غيطلع ثمن مناسب، ماشي بحال هكا الا ديتو كل حاجة بوحدها كتطلع شوية غالية. المهم فيهم بزاف، جابوا بزاف ديال الاشكال. هاد المنظمات هادو صراحة ان شاء الله انا باقي ما خديتهمش، ان شاء الله من بعد غادي ناخذهم، وفاش ان شاء الله يكون كلشي مقاد وناخذهم هكا ونبغي نقاد فيهم غادي نصور معكم ان شاء الله. علاش لا؟ هذه المعروفة يعني كل ما كايناش شي دار ما فيهاش، الا انا ما عنديش. مازال ما خديتها صراحة، ما عمري خديتها، يعني واخده لها شوا كتجيني مزيانه، ما يعني ما خديتش هذه نهائيا، ما كايناش عندي، ولكن الوالدين ديالنا والناس الاولين كاينين عندهم، تلقاهم في كاع الديور تقريبا، الا عندي انا ما كايناش. المهم انا حاولت نصور لكم كلشي، ما صورتش لكم بزاف هكا يعني les soldes بزاف، حيتاش كيحطوهم في الوسط وتما كيكون عامر بزاف، وما بغيتش نبقى نصور هكا بزاف حدا الناس، هكا كاين اللي ما كيبغيش يبان، ولا يعني كل واحد شنو كيقول في راسو. اللهم هكا صورت لكم غير البلايص اللي ما فيهمش الناس بزاف، باش هكا نصور في خاطري وكلشي هكا، يعني في نفس الوقت تستافدوا. صافي هادشي اللي كاين. المهم نتمنى هذا الفيديو هذا يكون نال اعجابكم، غادي تستافدوا منه بزاف. نتلاقاو فيديو جاي، وصفه جديدة، وفيديو جاي يقدر يكون وصفه او لا vlog او لا اي حاجه. المهم اي حاجة ان شاء الله غادي تصور لكم ونشاركها معكم. فما تنساوش انكم تخليو لي شي like. شوفوا البنات هنا باش ما ننسى، بحال هاد البرارد هادو الا لقيتهم خذوهم، واعرين بزاف. انا صراحة déjà واخداهم وقيله ب 30 درهم باش كنت خديته فمرجان، كان solde وخديته. هنايا الثمن ديالو شوية زايد، ولكن زايد على ولكن quand même راه مصولدين، يعني ماشي بحال المحلات كيكونوا زايدين بزاف صراحة. صافي هادشي اللي كاين، ما نطولش عليكم بزاف. المهم نتوما خليكم تفرجوا في الفيديو، شوفوا يعني هكا الاثمنه، شوفوا les articles، كلشي راه يعني بصحة والراحه. يعني بهكا جبت لكم الاثمنه حتى لعندكم، تفرجوا بالصحة والراحه. نتلاقاو فيديو جاي ويكون احسن من هذا ان شاء الله. خليو لي شي يعني الاراء ديالكم في التعليقات، شنو تبغيوني نشارك معكم. المهم اي حاجة. الفيديو الجاي ان شاء الله يقدر يكون يعني عن مشترياتي من البال، حيتاش غادي نشاركهم معكم ان شاء الله، او لا vlog خرجه. المهم وحده منهم ان شاء الله غادي نحطو لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ف نقول لكم تهلاو في ريوسكم، تلاقاو في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.